السلام عليكم مشاهدين ديالنا، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى الله تعالى وبركاته تكونوا بخير واجمل الاحوال، صحة جيده، بصحة فطوركم الجميع صغيرا الى كبيرا. ونتمنى تدوزوا هاد الايام د رمضان نفحات بالصلاة والعباده، وان شاء الله يا ربي وكل شيء بالخير. رمضان مبارك سعيد والصحة فطوركم. 15 داخلين في 16 رمضان ان شاء الله. يلا اجي قولوا السلام، اجي اجي. اييه، اليوم 15 اخوتي في الشهر. داخلين في 16. غدا 16 ان شاء الله يا ربي. يلا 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 قمر. الفيديو عاوتاني نزلوه دابا، غنمشيو نصليو التراويح ان شاء الله يا ربي. يلا. فطرنا ودابا ما فطرناش في الدار اخوتي، دابا جينا فطرنا وجينا غنمشيو ان شاء الله يا ربي نصليو التراويح في الجامع ديال الحومه ديالنا. ان شاء الله رب العالمين. انتم كبنات. هيا نرجع حنايا. يلا السلام عليكم، صحة السلام فطوركم. عليكم المشاهدين ديالنا، كيف نتوما؟ لاباس؟ بخير؟ صحة؟ كلشي مزيان؟ اليوم الليل جديد. نهار جديد والليل جديد، كلشي جديد ياك. هذا بالليل. يلا يلا ناصيص. بعد الناس مشاهدين ديالنا يشوفونا. السلام عليكم مشاهدين ديالنا، كيف نتوما؟ لاباس؟ بخير؟ صحة؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ نهار جديد، فيديو جديد. صحة فطوركم كاملين بينا، بالصحة فطوركم. صحة فطوركم جماعة، يلا. صحة فطوركم، الله يدخلوا عليكم بالخير والرحمة والبركة. دابا 15 يوم دوزناها خوتي، راه باقي 15 يوم اخرى صافي رمضان الحبيب كاس كيجري. بنات كيفاش مع الكوزينه؟ قولوا لي. طويلة. قولوا لي بنات، كيفاش نتوما مع الكوزينه؟ واش رمضان غلبكم؟ غلبتوه؟ في وصلتوا؟ رجعوا لي بكومنترات. قلت ضروري نعمل هذا الفيديو، نعملوه ستيتو خفيف ظريف، المهم ضروري نطلعوا عليكم ياك. خدت بريده يدي يعني. بسم الله. هيك يدي عيالي الصحة على قد اخوتي، باقي الانسان عاد باقي عاد، الحمد لله على كل حال. عمل هيدا. بس انت ما غتبانش. ياك. خاصنا نرجعوا للنور واقيلا هيدا. طبعا انا بغيت غير نهضر شوية مع المتابعين ديالنا. في وصلتو؟ شريتو الحوايج ديال العيد؟ دابا هاد الايامات هادي كلشي، شوف كاين اللي كيكون شرا الحوايج ديال العيد قبل هذيك. قبل الوقت. قبل الوقت، وكاين اللي باقي ما شراشي. او دابا الناس ديال المغرب، اوف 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 اوف. كاين غير جري. الناس ديال المغرب، او انا ملي كيكون هاد الساعة كنكون انا في المغرب، انا واحدة من ديك الناس كتجبرني كنخرج كنمشي نشري الحوايج، وعرفتي ديك المنظر مزيون صراحة الله. كتخرج مورا المغرب كل شيء يا خوتي كيخرج يشري الحوايج، كتجبر الحوانت. والله تحت واحد ديك. فايتينا فايتينا. طلل. مورا فطور كلشي كيخرج، كلشي كيخرج، توحش داكشي والله. يلا دابا الحمد لله، فطرنا عملنا، دابا نمشيو نعملوا التراويح ان شاء الله يا ربي، نصليو التراويح. قلب الكاميرا هيدا كتشوف. اسمح لي. لا. لا ماشي ليلي. صافي. غنصليو التراويح ان شاء الله يا ربي. قلت نهضر معكم شوية هيدا، ضروري خصني نطلل عليكم لان نتوما كتعرفوا اخوتي. المهم قبلوا على ال vidéos ديالنا لان باقا الصحة ديالي شوية مداوره، ولكن الحمد لله كنحاول نعمل المجهود ديالي. شوية شوية. شتيتو بشتيتو. وبعض المتابعين كيقولوا كي زعما كيسولوا فيا كيسقسيو هادي، كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف، وشكرا من القلب الخالص. والناس اللي كيقولوا لي هنيه على صحتك اللي نوضتي وبقينا كنشوفوك في vidéos، كنشكركم اخوتي بالواحد من الصغير الى الكبير، كما كنقول دائما من الصغير الى الكبير. هذا الفيديو داعي باش نقول لكم بصحة فطوركم المتابعين ديالي عزازين وغاليين على قلبي، ما كنقولها هذا الشيء هذه محبة فيكم، محبة في الله. المتابعين ديالي كنشكركم من القلب الخالص، يعني المحبة في الله، محبة لكم جماعة في الله. والانسان يطلل مرة مرة نطلل عليكم، قبلوا على ال vidéos ديالنا ان شاء الله يا ربي. ملي نبرا مزيانه نبقى نشارك معكم vidéos في الدار وشني شريت الجديد. كاينين بعض الحاجات دخلتهم جدادين في الدار ان شاء الله يا ربي. ديك الساعة كان بعض الحاجات باقي مخبعين في الكراطن، ديك الساعة نبقى نجبد معكم حاجة بحاجة، غنوريكم داكشي اللي عملنا جديد بال détail. وديك الساعة نوريكم ان شاء الله يا ربي الدار كيفاش عوضنا وداكشي. المهم الحمد لله على قد حالنا. ياك مصطفى؟ نعم، حبه حبه، درجه درجه، حتى حاجة ما شوية كتمشي دغيا. بشويه، لان الانسان ملي كتسيب كل شيء، كيكونوا عندك تفريشات الدار وكتخرج داكشي اللي عندك قديم وكيبان يدك من هيدا. ملي كتخرج اخوتي التفريشه كتبدل باش تشري جديد، ما هي وما ناولوها، ياك؟ نعم صحيح. يعني كتبقى اللي كيقولوا خوتنا المصريين حتى كتبقى تشري الحاجات شوية بشويه. كلشي من المخايد من اي حاجه. حنا بديناهم من zéro. من الصابونات، من الفواط اللي عيدوشوا بهم الاولاد، من كل شيء. وحنا باقي كان ان شاء الله يا ربي، وباقا فيما نعمل شي حاجة ان شاء الله يا ربي ساعة نشاركها مع المتابعين ديالنا. وكنقول الناس اللي مراتين واللي عندهم العائلة ديالهم مريضه، الله يشافيهم. شنو حبيبه؟ لا تقول شي حاجه، اقول نسمعوا كاملين. صافي يلا نمشي خليها. كنقول المتابعين ديالنا اللي عنده العائلة ديالو مريضه، الله تعالى وبركة يشافي ويعافي. وراه المرض ماشي سهل اخوتي. الانسان دابا حنا جربنا وجربنا وجربنا، وخصوصا ملي كيكون شي واحد مريض، كيكون اللي كيكون كيقابل كيكون كثار وكثار، كيكون مفتون. ياك مصطفى تينا جربتي دابا؟ نعم، فتنه. فتنة والله الا صعيبة، كتكون فتنة. صعيبة. لان ها ماشي وحده في الراس. كتكون الفتنة وعاد حاجة اخرى، يعني اللي دابا اللي كيكون مريض كيكون هو يعني بلاء من عند الله تعالى وبركة. نعم، الله يشافيك. ولكن الحمد لله، الحمد لله، الصبر هي كلشي. صافي واخا. فهمتي؟ طبعاً. الصبر هو كلشي. طبعا الصبر هو كل شيء. عطينا نرجس، عطينا الله يرضى عليك، عطيها. الصبر هي كلشي. ما ديتو لك شي؟ ايوا، قبل ما تعطيك لك واحدة. والدعاء. الدعاء، وكان نطلب منكم اخوتي الدعاء لي انا الحمد لله نضت وقفت على رجلي، ولكن اخوتي والله الا باقا مدهوره، يعني باقا كيفاش غنقول لكم، عليها ما كنعملش شي videos في الدار، لان اللي كنقدر اخوتي نعدلو كنعدلو، واغلبيه باقا بزاف د الحاجات ما كنقدرش نعدلهم. واخا تشوفوني هيدا راه كيفاش كيقول لك، راه من الداخل ديالي خاويه، يعني بقى شوية عيانه، ولكن الحمد لله بفضل الله تعالى وبركة وبفضل الدعاء ديالكم، شكرا لكم جماعة، الحمد لله على كل حال. وكنقول للمتابعين ديالنا شكرا لكم، شكرا على المتابعة ديالكم، وكثروا في الكومنتات باش نعرف، باش شوف انا خصني نعرفكم واش نتوما مزيانين بعدا. يعني كتقولي في الكومنتات خصني والله الا خصني نعرف المتابعين ديالي، كنشوف المتابعين ديالي غايبين، وكاين اللي كيكومونتيري، يعني كنقرا commentaire ديالو، كنشوف commentaire ديالو كنرجع عليه، ولكن كاين اللي غايبين. كنقول لكم والله الا محبة لكم كبيرة، خصني نسول فيكم ونعرف واش نتوما مزيانين، واقع لكم شي حاجة. المهم، دابا صبحتوا من عائلتي، دابا حنايا عائلة واحدة. وشكرا احبائي للجميع، وفي الصحة فطوركم، وان شاء الله يشافي اللي مريض. وكنتمنى تكونوا كتعملوا التراويح حتى توماك قداش ما قدرتوا. وشكرا لكم، مع السلامة. مع السلامة. سلامة. bye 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 bye.